من واشنطن دي سي. راح تشوفوا راني هنايا لوجيستيك البرد. دونك جو سوي كابيتال هيل كوم جو لو في دابيتود. كانت مبلعة صافي 2 سيمان وهالخطرة قدرت نرجع مي جي با بو رونتري كامل. دونك سكو جو في فير جو في فيلمي اون بارتي تاع الكابيتول كما راكم تشوفوا فيه هنايا. هذا هو راني هنايا ما نقدرش نقرب من كونغرس. راكم تشوفوا هذا هو الكونغرس. كنت نوقف لهيه وراكم تشوفوا داك العسكري كنت ندير العلامات مي هاد اليامات ما نقدرش. راكم تشوفوا ما كاع حتى واحد راهي كاع مبلعه داروا هاد الكرياج. دونك هذه هي الطريق اللي السل اللي تقدر تلحق ليها. الاخرين كاع راهم مبلعين زون تو فيرمي. دونك فتحوا واشنطن دي سي مفتوحه لكن الكابيتال هيل راك تشوفوا الكرياج. غادي نمشي غادي نجي حداه نورمالمون يا با دو بروبليم. راكم تشوفوا كاع هذا غرياجي بارتو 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 يا دو غرياج ما تقدرش تدخل. هنا وين داروا راكم تشوفوا الاخر الاستراد الفوق ليه وين داروا الدستوري اليمين الدستوريه تاع بايدن السمانه اللي فاتت مي لاكسي راكم تشوفوا. السلام عليكم، حميد معكم حميد للو من واشنطن دي سي. كالعاده راني معكم هنايا وفيغ وقفه يعني رمزيه من امام الكابيتول لمده ساعه. اللي يعرفني مرحبا به، اللي ما يعرفنيش مرحبا به. راح نقدم نفسي حميد للو، مواطن جزائري ساكن في منطقه واشنطن دي سي، العاصمه الفيدراليه تاع الولايات المتحده. كل خميس عودتكم نجي ونوقف هنايا من 6 تاع العشيه حتى 7 تاع العشيه توقيت تاع الجزائر. وعاده كنت نجيب معايا العلامات والاشارات ولي بونكارت اكسترا. ما نقدرش نديرها هاد الخطره راكم تشوفوا لانه اكسبسيونيلمون الظروف تغيرت مع مشاكل سياسيه اللي مرت بها امريكا هذا الشهر هذا مع الانتخابات. ان شاء الله راهم يقولوا من على شهر 2 ولا شهر 3 الامور تتقم وترجع كما شويه نورمال. ونهار اللي نقلعوا هذا الكرياج هذا رايح نوقف معاكم هنايا ونديروا الوقفات كوم دابيتود. اذا اليوم السوجي تاع اليوم هو كما كتبتوا في التيتر لي سوليسيون طونجيبل et acceptables. الريح والبرد. Les solutions acceptables, tangibles et acceptables par tout le monde, par tous les Algériens, c'est-à-dire. راني نفتش على الورقة تاعي باش هكا فوالا. البرد وقت البرد راهي جو بونس راهي 2 تحت الزيرو حاجة كيما هكا. دونك j'essaie de m'organiser. عطوني دقيقة واحدة. Je suis en train de tourner les notes تاوعي. فوالا راكم تسمعوا فيها مليح جيسبر. إلا ماكش تسمعوا قولوها لي. إلا ماكش تسمعوا فيها مليح قولوها لي. إذا لو سوجي تاعنا اليوم هو لي سوليسيون طونجيبل اي اكسبتابل بار توس، يعني حلول معقولة ومقبولة لدى الجميع. يعني حلول الأزمة اللي نمر بها في الجزائر ما هي حلول اللي يقدر يعطيها لنا الحراك اللي نتخطاو هذه الأزمة إن شاء الله. هذا هو الموضوع تاع اليوم. وراح نبدا نقارع شويه الناس تطلع ونلونسيو لو بروغرام
وعارفين باللي انه لا بلوبار دي بروبوزيسيون اللي نعطيكم انايا سو سون اون سانتيز تاع لي بروبوزيسيون سمعتهم من عند الناس، من عندكم انتم اللي تشاركوا معايا كل اسبوع، وعملت ملخص للاقتراحات تاعكم ورايح نناقشهم معاكم ونشوف اذا كان عندنا الوقت يطلعوا معنا زوج ولا ثلاثه الاخوه والاخوات ويعطونا الاراء تاعهم ان شاء الله. اذا نو فا كومونسي لو سوجي تاعنا دون كيلكوز انستون. راكم تشوفوا اونكور نوفو، شوفوا العسكر راهم داير الكرياج، داروا لنا كرياج هنا من العقبري، وراء الكرياج هذا داروا العسكر راكم تشوفوا فيهم. ماذا بكم قولوا لي لما راش تسمعوا فيها مليح. خبروني قولوا لي الصوت ما راش مليح. حبوش قال لك الكيستيون اي où est-ce que peut aller la révolution, c'est ça ou non? Où est-ce que peut aller la révolution et quelles sont en fait les propositions, quelles sont les solutions proposées par les gens du Hirak en général. هذا هو le sujet تاع اليوم. J'ai fait une synthèse des propositions proposées par les Shabna et je vais essayer de les partager. Qu'est-ce que vous en pensez? De toute façon, Balak Rahnaya, il y a un vent. Je vais nous voir comme à peu près autour. Et s'il faut, Balak, ندخل في اللوطو تاعي ونتكلم معاكم en toute tranquillité parce que هنايا شي با راكم تسمعوا مي الريح راه بزاف. فوالا لهيه كنت نوقف انايا نوري لكم ابوبري البلاصه اللي كنت نوقف فيها. راكم تشوفوا بلعوها malheureusement. Et en même temps je vais lire les commentaires تاعكم et on va lancer le dialogue تاعنا. Je l'appelle dialogue, pas le débat, parce que dialogue, c'est-à-dire on s'écoute. كل واحد يقول الهضرة تاعه و il y aura un écoute comment dirais-je actif. L'écoute active c'est-à-dire تسمعني ونسمعك، تهدر ونهدر، وممكن إن ما تفهمناش معليش نقدروا ما نتفاهموش، mais quand l'écoute est actif c'est-à-dire je respecte les opinions تاعك، ومن تهدر نسمع لك ومن انا نهدر تسمع لي. سي صا هذا هو اللي يفيد المجتمع، سي ليكوت اكتيف. هلا راكم تشوفوا نوري لكم كرياج داروا كاع بلعوا. هذا الطريق هذه نورمالمون كانوا يفوتوا فيها الوطا، مي نورمالمون الشهر الجاي ça va être réglé dans 2 semaines je pense ان شاء الله. دونك نقرا لي كومونتير، راني نقرا لي كومونتير تاعكم و en même temps je vais répondre le sujet. قال لك حبوش وي سي بارفي dans la voiture. وي تحس راهي 2 دوغري ولا تحت الزيرو، راهي الديارة بليغون راهم جلدوا. سي في مي جو comme j'avais toujours promis باللي je ferai mon possible باش نكون معاكم à partir du congrès. Donc c'est symbolique, c'est une promesse. C'est pour ça que انايا j'ai toujours décidé باللي نجي هنايا sauf قلت لكم sauf si c'est impossible. Et apparemment c'est impossible de mettre العلامات تاع البلاد. Mais صبروا شوية. Dans quelques semaines je pourrai le faire إن شاء الله، ونرجع ونوقف معكم من أمام الكونغرس. وقلنا هذه وقفات رمزية parce que c'est juste un symbole. Et aussi باش نحشموا العصابات تاعنا. D'ailleurs je vais vous raconter une anecdote. من ندخل السيارة نحكي لكم قصة صارت حقيقية بارابور الوقفات تاوعي هنايا
أمام الكونغرس. راكم تسمعوا الريح، مي الريح راه en plus c'est un vent glacial. راه كي الجليد. Voilà, j'arrive à la voiture. Voilà, c'est mieux de le faire de la voiture. Voilà, voilà, c'est mieux. Voilà, هاي معاكم من لوطو. C'est mieux. قولوا لي اسكو راكم اسكو لو صون راه مليح، راكم تسمعوا فيا؟ Oui, le son est bon. Je vais lire les commentaires. الناس راهي طلعت. Et en même temps, ok, c'est bon. Donc le son est bon. Où est-ce qu'il est? Très bien. Si le son est bon, on peut commencer. Il y a du vent qui souffle. الهواري oui. Mais maintenant راني دخلت السيارة باش هكا ندير معاكم un bon dialogue. autrement البرد بزاف والريح راك نسمعوا مليح. قال لك نادير très bien. بارك الله فيكم. صوت جيد. Il y a du vent. Maintenant je suis dans la voiture. الزول donc je suis dans la voiture. Vous avez le sujet. ايه لا لين شارل موريس هذه حربوش حسين. وي سي ما يلعبوش مازال. قال لك مازال كاين كلكو مناس تاع لي كيما يقول يسموهم هنا وايت سوبريماسيست. دوك راهم خايفين منهم. الله الأحرار. بارفي. صوت جيد. إذن الموضوع اليوم هما quelles sont les solutions tangibles et acceptables par tous. ما هي الحلول المعقولة والمقبولة لدى الجميع. يعني حلول يقدر يقترحها الحراك لحل هذه الأزمة اللي راهي عندنا مع العصابات. عملت معكم مقابلات بزاف وكل خطرة يافي دي petites propositions à droite et à gauche. Il y a des gens maintenant قال لك صاي عينا من التحاليل والهضرة. Quelles sont les solutions? Des solutions tangibles. Les solutions tangibles c'est-à-dire حلول معقولة وملموسة. معناته إذا اقترحت حل ولا كيما هكا donc on peut le faire et يعني تكون معقولة. حلول معقولة ملموسة مقبولة لدى الجميع. هذا هو الموضوع تاع اليوم. باش يكون عندك حلول معناته لازم لك تمشي وتشاور ولا تتحاور مع الجهة الأخرى. وباش الجهة الأخرى اللي حاسة روحها باللي راهي قوية وعلى كل حال ما عندها حتى قوة. العصابات نعرفوا باللي راهي في مرحلة تاع تكركير ومرحلة صعبة يمروا بها وفشلوا شحال من خطرة. ولولا التدخل الأجنبي لمساعدتهم كانوا هم ضاعوا وخسروا من بكري. لكن رغم هذا احنا كشعب لازم نلقاو آليات باش نفرضوا هذا الجماعة تاع العصابات تقعد مع ممثلين تاع الحراك باش يتشاوروا على ذهاب العصابة. C'est-à-dire la négociation, c'est pas la négociation de la transition, c'est la négociation du départ de هذوك العصابات. Et la transition se fera par le peuple. La transition se fera par des personnes propres. Mais juste يقولوا لنا روحوا ديروا معنا la transition كيما داروا في واحد البلادات يكونوا يقضبوا une partie تاع le pouvoir
ويخلوا لك اون بارتي زعما سوا ديزون يخلوك تخدم، من انت يديروا لك العراقيل ويخسروا لك الخدمه تاعك. دونك باش نكونوا ملاح وواضحين واش رانا نتكلموا هنا، رانا نتكلموا على قضيه انه نعمل مجهودات باش الحراك يكون عنده تمثيليه، باش تمشي تتشاور مع العصابات على الذهاب باش العصابات تمشي. هذا هو لو بوت نيميرو 1. كيفاش دير هذا؟ باش دير هذا بيان سور في النزاعات، الجماعه اللي تحس روحها باللي قادره باش تقعد وما عندك حتى ضغط عليها، ما يديروا والو، يتموا يخلوك تهضر وما دير والو. دونك الضغط لازم، وبور فير هذا الضغط، هذا الاسكالاد هذه بون موا جو سوي تري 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 مال بلاسي من امريكا باش نقول لكم خرجوا. هذه في يدكم انتوما الشعب، انتوما الحراك، انتوما التنظيم تاعكم، انتوما يتقرروا وقتاش تخرجوا كيفاش تخرجوا. وهذا ما يكون جهه من تاع الاسكالاد بور فير لا بريسيون، باسكو النظام الا ما عندوش لا بريسيون دون مانيير او دون اوتر. وحنا لا دياسبورا اللي رانا في الخارج ولا النخبه ولا غير النخبه، العمل تاعنا هو تمثيل الحراك وتشهير الحراك برا. سي لو فو كما قال واحد فيكم، سي انترناسيوناليزي الحراك. انترناسيوناليزي معناته تدويل القضيه، قضيه الحراك الجزائري. هذا لا يعني نطلبوا بالتدخل الاجنبي، سي با سا لو بوت تاعنا. لو بوت تاعنا سو كو لي انستيتيوشن والانترناسيونال، سيدير المنظمات الدوليه اللي وقعت العصابات، وقعت اتفاقيات معهم دونك معترف بها، هذو هما اللي نقدروا نتكلموا معاهم ونعملوا الضغط باش نضغطوا على هذه العصابات باش يمشوا للتفاوض. لي سوليوشن اللي قلنا ديزيني اون ايكيب كي فا جيري اون بيريود دو ترانزيسيون. معناته اون فوا كلحقنا لهذا المرحله وين ضغطنا الشارع، وعن طريق الشارع وعن طريق تدوير القضية، عن طريق المنظمات الدولية، عن طريق الحركات اللي عملوها لا دياسبورا سيغتينمون الجالية الجزائرية في الخارج. مثلا نجي في مرحلة وين رانا ضغطنا على النظام هذا وجيبوا الحلول هو واحد من الحلول، وهذا اقتراحات متاعكم، هو انه احنا ما نبغوش الفراغ المؤسسات. اون فو با هذاك لا كريز تاع ما كاش مؤسسات ونطيحوا كل شيء ونخسروا كل شيء، سي با سا. نو سوم دي جون ريسبونسابل، اون فو دي سوليوشن ريسبونسابل، يعني تكون فيه مسؤوليه وتكون فيه العقلنه. فالواحد من الاقتراحات اللي سمعتهم من عندكم هو انه الشعب عن طريق الحراك وعن طريق التمثيليه نعملوا مرحله انتقاليه من سنتين 24 شهر إلى 36 شهر. علاش؟ وهذه المرحلة هذه لازم النشطاء تاع الحراك ولا تاع الثورة هذه لازم نخرجوا نشطاء اسماء معروفة محترمة لدى المجتمع، ونعرفوا كيفاش المجتمع تاعنا منظم، ونعرفوا شكون هما ولاد الحلال ولا بنات الحلال اللي نقدروا نتكلوا عليهم. هذه اولا. ثانيا دوك الناس اللي رايح يقودوا مرحله تاع الانتقاليه، انا سمعت بزاف الناس يقولوا باللي لازم هذوك ياخذوا قرار وعلاني يقولوا للناس كامل باللي هما رايحين يعملوا غير المرحله الانتقاليه، ستادير يفون فير ان ساكريفيس بوليتيك. سي كوا لو ساكريفيس بوليتيك؟ لو ساكريفيس بوليتيك سيتادير كو هذوك الناس اللي داخلين في المرحله الانتقاليه ما يحق لهمش باش يشاركوا في الانتخابات الاولى. علاش الاولى؟ قلت ماشي الثانيه، الاولى، باش هكا هما يكون عندهم اون اوثنتيسيتي، يكون عندهم اون كلاريتي بارابور ا سكيل فون، سيتادير كو هما يجوا باش يديروا مرحله انتقاليه باش يوجدوا البلاد لاول انتخابات حره ديمقراطيه باش نكونوا الجمهوريه الجزائريه الاولى، لانه ما كاش حتى جمهوريه بور لو مومون. حنا عندنا جمهوريه الموز
وباغيين نبنوا جمهورية الأولى. إذا دوك الناس لما يدخلوا في المرحلة الانتقالية هذه الأولى، هو مثلا كما قلنا 24 إلى 36 الشهر، يعطيهم الوقت باش يخدموا على القوانين الأولى للانتخابات، يخدموا على القوانين الأولى تاع دستور مؤقت اللي راح يسمح للشعب باش ينتخب المؤسسات تاعو، يعني البرلمان، وبعدها ينتخب الرئيس، يعني بعد المرحلة الانتقالية. والرئاسة هذه تاع المرحلة الانتقالية أنا سمعتها بعض الناس بزاف يقولوا باللي المرحلة الانتقالية مليح لو كان تكون une présidence collégiale rotative، c'est-à-dire رئاسة تاع جماعة، وتكون يعني دائرية، c'est-à-dire pendant par exemple 36 شهر، كل 6 شهور يديروا عليها رئيس، غير رئيس يعني باش ينظموا الأمور تاعهم، هو ماشي رئيس، ماشي ميم با رئيس تاع دولة، هذه مرحلة انتقالية. والأفكار راهي جاية من عندكم، إذا نعملوها باش هذا الناس يبريباريو لي بروميير إليكسيون، يعني الانتخابات تاع البرلمان، وبعدها يديروا انتخابات الرئاسية لمدة تاع 5 سنين. وهذا الناس اللي كانوا شاركوا في المرحلة الانتقالية ولا اللي كانوا يعني نظموا المرحلة الانتقالية الأولى، هذو يحق لهم باش يترشحوا للانتخابات الرئاسية الثانية ولا الانتخابات التشريعية الثانية. هكذا هذوك الناس اللي راح يديروا المرحلة الانتقالية ما تكونش فيها مدابزة وشكون اللي يدير الانتقالية وعلاش يدير الانتقالية واش هي الظروف، هل نقدر نولي رئيس ما نولي، باش ننحيو هذاك الشك وننحيو هذاك يعني المدابزات بين الناس والسياسيين. هذا الشيء زعما سي نورمال، هذا يعني ماشي ما فيه حتى عيب انه السياسي، الرجل السياسي ولا المرأة السياسية يفكروا يعني في مستقبلهم السياسي، ويبغوا يعرفوا واسكو يقدروا يدخلوا في يعني يترشحوا ولا ما يترشحوش، ينتخبهم الشعب ولا ما ينتخبهمش. فلهذا صعيب انك تقول واحد سياسي تقول له تعمل مرحلة انتقالية بصح ما تدخلش في الانتخابات، يعني تقدر تنتخب على الناس بصح انت ما ترشحش روحك. فلهذا يتطلب شجاعة أدبية، شجاعة سياسية، وتاني يتطلب تاني ساكريفيس، تدير تضحية سياسية ولو مؤقتة، يعني بطريقة مؤقتة. هذا الناس يضحوا بال يعني لو فيتور، يعني لو فيتور بوليتيك تاعهم، وهذا لخدمة الوطن. باسكو لي بيريود دو ترانزيسيون سي لي بيريود لي بلو ديفيسيل، صعب بزاف، ويطلبوا الحنكة السياسية، طلب الشجاعة، طلب الصبر، باسكو رايح نفوتوا على دي بيريود تري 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 ديفيسيل، لأنه رايحين نورثوا جماعة اللي رايح تاخذ هذه المرحلة الانتقالية، رايح تورث une situation politique économique et sociale catastrophique. رانا في حيط، رانا في حيط. بلاد الغاز ما كاش فيها الغاز، الحليب ما كانش، الخبز ما كانش، رمضان على 2 ولا 3 غادي تولي كارثة واحدة أخرى، ما عرفوش كيفاش يسيروا هذا الوباء هذا. تاكلين على الخارج يجيب لهم الفاكسان، وحتى الفاكسان ما مش عارفين كيفاش يختاروه، منين يختاروه، كيفاش يشروه، شكون، والفاكسان كيفاش غادي توزع الفاكسان. دونك on va réellement hériter d'une situation catastrophique، وان شاء الله خير. Organiser les premières élections, écrire la nouvelle constitution, diriger dans l'Akhar. Donc gérer les affaires courantes هادو كما قلنا ça va être une situation très très difficile، ما غاديش تكون سهلة باش نقول الناس اللي غادي يجوا الاولين يديروا هذا السياسة تاع تعرف لازم الناس تخدم، لازم المؤسسات نزيدوا
نكونوها من جديد، لأنه كان مؤسسات لكن ضعفوها، مؤسسات ولات ضعيفة، ولات داخلة فيها الرشوة. فهاد la période de transition, ça va être, moi je pense la période de transition, ça va être la période la plus difficile pour la nouvelle Algérie. Elle est nécessaire, لابد منها، لكن راح تكون مرحلة صعبة جدا، وتتطلب رجال ونساء غيورين على بلادهم، وتاني يعرفوا واش راهم يديروا. Parce qu'il y aura des erreurs, il va y avoir aussi des fautes, il y aura des erreurs. Donc هذه هي ces petites synthèses par rapport au sujet اللي بغيتوني نجيبو معكم. هذا هو le sujet تاع les solutions. Est-ce qu'il y a des solutions possibles? Est-ce que on peut dire باللي الحراك كيما راه داير il peut représenter الشعب pour prendre les destinées تاع البلاد هذا ونخرجوا هذه العصابة. هذا هو السوجي. رانا عطيتكم une petite synthèse وانتم قولوا لي الآن شنو هي الأفكار تاعكم. قولوا لي c'est quoi votre your takeaways كيما نقولوا. Donc je vais lire les commentaires en attendant de voir شكون اللي يطلع معايا. طاك يعني الشمس نطلع الشمس منها voilà comme ça. Donc je suis en train de lire les commentaires en attendant تدخلوا معايا. Donc نوريكم هذا راني عند واشنطن. Je suis sur اللي يعرفوا واشنطن أنا راني entre la 4e et la 3e rue sur le boulevard de l'Indépendance qui est l'entrée sud تاع Washington DC. Voilà, c'est là où je suis. شكرا. نقرا ماذا بكم اعطوني لي كومونتير وقبل ما نطلع الناس يهضروا معايا. internationalisé oui internationalisé encore une fois. هذا نبيل هاروني. c'est juste pour clarifier باش الناس تكون يعني فاهمه معنى internationalisé ولا تدوير القضيه. تدوير القضيه لا يعني تدخل اجنبي. تدوير القضيه هو على مستوى المؤسسات الدولية، على الأمم المتحدة، على أمنيستي انترناسيونال، على لا كوميسيون دي دروا دو لوم اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا هو تدوير القضية. وحتى على مستوى الدول يكذبوا عليكم من يقول لكم باللي احنا ما نبغوش التدخل الأجنبي تاع أمريكا وفرنسا. هذه صافي بارتي دي ريلاسيون انترناسيونال. في العلاقات الدولية في تعامل بين الدول. الحراك كهيئة، لأنه الحراك لازم نفكروا فيها، هي ماشي سي با ان بارتي بوليتيك، ماشي يعني حزب سياسي، لكن هي أي هيئة تمثل إرادة الشعب. فلهذا لازم هي تفكر كهيئة تستعمل وسيلة لتحريك القضية الجزائرية. إذا كان لابد من الكلام والتحدث مع دول أخرى ممكن، سي بوسيبل، سي تري بوسيبل، وهذا ما يدخلش في إطار تدخل أجنبي. والدليل على هذا لما كل خطرة تدخل الجزائر تدخل في أزمة سياسية، العصابات تاعنا واش يديروا؟ أول شيء يقضبوا وزير الخارجية تاعهم ولا أي وزراء ويمشي يدير جولة على العواصم المحترمة كما واشنطن، باريس، لندن، بكين وإلى آخره. علاش؟ هذا تدخل أجنبي؟ لا، ماشي قضية تاع تدخل أجنبي. هو القضية أنه لما تكون عندك بلاد أنت راك عايش في وسط بلادات الأخرين، سيتادير كو تي اوبليجي تعلم ولا تقول البلادات الأخرين واش راك دير، شو البرنامج تاعك، شو هي نيتك. إذا الحراك تاني يفو، أنا قلتها dans une émission، الحراك يفو qu'il fasse une campagne d'information assez agressive، c'est-à-dire وين يتكلم بزاف على لو بروغرام تاع الحراك ويتكلم مع الدول الأخرى، ما فيها حتى مشكلة. ما يجوش يخلعونا بهذه التدخل الأجنبي وما تهدر. علاش هما يهضروا مع الأجانب؟ علاش هما الآن راكم تشوفوا الوزراء تاعهم تاع الغير شرعيين راهم يتلاقاو مع سفراء دول الأجنبية؟
اذا هذه في المعاملات الدوليه هذه حاجه عاديه نورمال. تقدر تتكلم مع دول اخرى، تقدر تتكلم مع سفراء، تقدر تتكلم، هي ماشي مشكله. اذا كانت نيتك انك تخدم لبلادك هي ماشي حتى مشكله كاع. فلهذا انا اقترحت ثاني في واحد لي زيميسيون، قلت باللي الحراك يفو كي كومونيك او نيفو انترناسيونال. لي موان دوك كيما نقولوا استراتيجي دو كومونيكاسيون، يفو سافوار لودونس تاعك مع راك تتكلم. لما تتكلم مع لودونس انترناسيونال سي بوسيبل، وتقول لهم واش راه شاري في بلاد، وتقول لهم واش راك باغي دير، شنو هو المشروع تاع الحراك. ما راكش عايش وحدك في هذه الارض، وعندك جيران سواء يبغوك ولا ما يبغوكش. عندك جيران لازم كيما انت راك ساكن في الحومه، سي لا ميم شوز. عندك جيران سواء تبغيهم ولا ما تبغيهمش، لازم تلقى طريقه كيفاش تتعايش معاهم. اذا ما يجوش يكذبوا علينا ويديروا لنا التخوين تاع راكم تتكلموا مع اجانب. تكلم مع اجانب، واش دخلك؟ نتكلم مع اجانب كيما يتكلم. هما هنايا في امريكان راهم يخلصوا اللوبيات بالدراهم تاع الشعب باش يمشوا يمثلوهم هنا على مستوى الكونغرس. وراني وريت لكم كيفاش القضيه، كيفاش يديروا هذه تاع اللوبيين، سواء شركات ولا حكومه تاع الجزائر. زعما الحكومه تاع العصابات راهي تخلص الملايين باش يتكلموا مع الاجانب، باش زعما يعاونوهم في قضايا دوليه، ولا يعاونوهم على مستوى المشاريع والى اخره. Bon, je vais lire les commentaires. Salam. Je suis en train de lire les commentaires تاعكم et je vais voir. حكيم حراك قال لك هذه السلطة ليس لها نية التحاور أو تسليم السلطة. النية هم عندهم نية ولا ما عندهمش، ça dépend pas d'eux. ça ne dépend pas d'eux. كيما سألني واحد قال لي وقتاش راح يطيح هذا النظام العصابات. يطيح نظام العصابات لما الشعب يعول. سيتادير كو هذا العصابات ما عندهمش النية باش يتحاوروا، سي تو تافي نورمال، سي دو بون غير. ماذا بهم هما يقعدوا حتى الفناء، ماذا بهم كاع ما يروحوش. بصح الشعب احنا اللي غادي نضغطوا عليهم، وهذه معروفة في إطار النزاعات. إلا ما عملش الآخر الضغط عليهم هما جامي بوجو، يفون جامي بوجي، يفون جامي بارتيغ، سي نورمال. هم لقاو الخبزة راهي تما، راهم يستفادوا ويدوا كما يحبوا. لكن نهار الشعب يعول، فرنسا تاني كانت تقول انا راني هنايا ما نمشيش 130 عام 132 عام. شكون اللي يخرجهم؟ الشعب ناض، ولو كانت الاقليه. الشعب ناض وفرنسا خرجت. شكون اللي كان يقول باللي فرنسا تخرج؟ ونهار اللي خرجت فرنسا هل الشعب وحده خرجها؟ لا، باسكو سي اون رياليتي بوليتيك، سي اون رياليتي تاني هيستوريك. راهم يكتبوا في التاريخ تاع الجزائر. فرنسا عسكريا غلبتنا، هذه حقيقة يعني تاريخية. يعني تاكتيكمون تعقلوا كما كنا نقولوا على لابروش استراتيجيك و لابروش تاكتيك. تاكتيكمون لارمي دو ليبراسيون يعني غير ربي يستر، غير الناس، باسكو مجاهدين الشهداء يعني كان عندهم ايمان وما بغاوش يستسلموا. لو ما كان عندهم الايمان، لو كان عندهم الايمان ان الجزائر راح تكون حره، فرنسا يعني كانت ذاك الوقت كانت رابع ولا خامس اقوى دوله ولا جيش في العالم، وحنا كانوا يدابزوا غير بالكرابينه والموس والخدمي. دونك ما تقدرش تغلبهم غير كيما هكا. اذا تاكتيكمون لا فرانس افي غاني، مي استراتيجيكمون elle avait complètement échoué. على المستوى الاستراتيجي فرنسا خسرت عليها دين الاستقلال. وكيفاش؟ بالتدويل القضيه
واحد من الوسائل اللي استعملوها الجزائريين خاصة في الخارج هو تدويل القضية. مشاو بالقضية للأمم المتحدة، مشاو بالقضية إلى الدول الأخرى اللي ساندت بالأسلحة وإلى آخره. لكن دوغول اللي ما يعرفش تاريخ، دوغول في راسه فهم باللي الجزائر راح تستقل بداية من 1958، ومن هذاك النهار كان يبلع على الجزائر. داير الى فيه غرياجي لي فرونتيير الجيريان، وهو اللي كان يسلح هذوك جيش الحدود. كان يبريباري جيش الحدود، يقويه ويضعف جيش التحرير تاع الداخل باش جيش الحدود يدير الكو ديتا 62. D'ailleurs, mars, c'était l'armistice. Il a commencé à ouvrir les frontières باش يخلوا هذوك لي فو مجاهدين اللي كانوا في الحدود مع بومدين، ودخلوا صحاح باسكو ils étaient frais, ils étaient bien équipés. ومن بعد vers le mois de juillet صدموا على الاخر على الجي. Et il y a eu ce qui s'est passé. نعرفوا هذا التاريخ. Donc, c'est très important de comprendre que tactiquement peut-être هذه العصابة راهي رابحة لحد الآن لأنه عندها الوسائل وعندها tous les moyens. Ils arrivent à faire écraser toutes les manifestations. راهم يدخلوا في الشباب تاعنا الحباس إلى آخره. Mais stratégiquement, ils sont pas en train de gagner. Stratégiquement, au niveau des institutions معروف أنه هذه العصابات واحد النهار غادي تطيح، لكن لازم الشعب يتحرك. C'est tout à fait normal. حسان قال لك oui, c'est une des absolument Hassan, c'est une des propositions. قال لك moi je suggère d'interpeller les parlementaires, des représentants de la société civile occidentaux pour faire pression sur le pouvoir, pour que le pouvoir dictateur d'accepter les négociations. C'est une des stratégies. Il y a plusieurs stratégies. Quand tu as une stratégie, il y a plusieurs plans. L'essentiel, c'est effectivement internationaliser هذا القضية. ما ننساوش تاني السجناء تاعنا، مازال السجناء راهم في الحبس وما نتخلاوش عنهم. السجناء انتم شراكم حاسبين؟ السجناء هذو لو كان بغاو يخرجوا اليوم. السجناء تاع الحراك لو كان بغاو يبيعوها اليوم. il faut pas oublier les sacrifices تاعهم، التضحيات تاعهم راهم كبيرة. التالي فيهم يقبض ورقة ويسيني يقول باللي أنا نعترف بهذه العصابات ونطلب بالسماح وإلى آخره، يديرها وينشرها، يخرج سور لو كو يخرجهم من الحبس. باسكو هذه العصابات راهم يحوسوا على الشرعية تاعهم، راهم يحوسوا باش يضغطوا على السجناء تاعنا ويضغطوا على الشعب باش يسترجعوا ولا باش يربحوا الشرعية. دونك سي فاسيل. دونك ما تشكيش تقول بلي ما نقدر ندير والو واش نقدر الى اخره. او شوف خوتك خواتاتك اللي راهم في الحباس، سهل عليهم يخرجوا، والله سهل على اي سجين رأي في الجزائر يخرج، يقبض ورقة يوقع انه يعترف بهذا النظام الخبيث. انتهى الامر، لانه ما عندهم حتى درب، ما كسروا، ما سرقوا، ما خدعوا ولا سبوا على حتى حد. دونك جو في لير لي كومونتير ونشوف شكون اللي بغى يطلع. هذه السلطة ليس لها نية. دونك انا ديجا كومونتي هذا. Oui, il faut un projet de politique de gestion de la transition démocratique, c'est ce que j'avais dit. هذيك l'équipe de transition تاع 24 إلى 36 شهر. أنا هذو يعني ماشي اقتراحات توعي، هذه سمعت الكلام سمعته من عند الناس. هما نهار اللي تقوم هذه لا ترانزيسيون يديسيدرون سي فو بلوس و موان. هذيك حاجة أخرى. قلت باللي la transition politique ça va être très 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 difficile parce que les défis يعني les défis ou la challenge تاع économique et sociaux راهم très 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 importants.
باسكو راكم تشوفوا الازمه رانا نشوفوها من ازمه تاع المدرسه تاع العمل تاع الشغل تاع الصحه تاع العداله تاع سي دي شونتي ماشي ما عندناش شونتي عندنا دي شونتي دي شونتي دي شونتي et il faut les travailler, il faut trouver des solutions. نقرا لي كومونتير وعليكم السلام. Oui, Hassan قال لك il faut pas vendre la peau d'un ours avant de l'avoir tué. C'est tout à fait, je suis tout à fait d'accord. Mais quand tu réfléchis stratégiquement, il faut aussi réfléchir à l'avenir parce que tu pousses la pression هذه لابد منها رانا تفاهمين عليها. Il faut faire la pression. Il y a différents moyens de faire la pression. تضغط حتى ترغم هذه العصابات للتفاوض. هذه الأولى. بس مين تمشي تتفاوض معاهم لازم تبين واش عندك شو هو البديل. Et c'est pour ça que je suis pas en train de vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Je suis conscient. Je pense que الحراك il est conscient. نعرفوا باللي الذب مازال واقف ولو انه مجروح. D'accord. Mais هذه quand تفكر stratégiquement il y a toujours le court terme, le moyen terme et le long terme. Donc par rapport au Hirak, le court terme maintenant, c'est de forcer العصابات pour négociation. Mais il faut aussi penser, لازم تفكر في المدى المتوسط والبعيد. علاش؟ Parce que pendant que tu fais la pression على العصابات باش يتفاوضوا على الذهب تاعهم، انت ديجا راه عندك كان بلان كيفاش تجيري لا ترانزيسيون. ما تجيش تقول لي نطردهم من يخرجوا انا ندير لا ترانزيسيون، بصح كيفاش غادي ديرها؟ دونك تفكر فيها. دونك جو سي كو يا دي جروب اون الجيري ا ليترونجي راهم بداو يفكروا في هاد لا ترانزيسيون. كومون اسكو فا فير لا ترانزيسيون؟ سي كوا لو بروغرام دو سوسيتي؟ سي كوا لو بروغرام دو سوسيتي؟ دونك لا، هذا داخل في المدى المتوسط. ومن بعد المدى البعيد هو لما ننتهي من هذا لا بيريود تاع الانتقاليه، هذه ترانزيسيون، وندخلوا في الديمقراطيه وفي الانتخابات الاولى المستقله. Donc j'ai tout à fait d'accord, on n'a pas vendu la peau de l'ours, mais il faut réfléchir, parce que moi je suis en train de parler au niveau stratégique. Au niveau tactique c'est maintenant, mais au niveau stratégique il faut aussi penser au moyen et long terme. Parce que إلا مشيت نيغوسياسيون وما عندكش بديل ما عندكش. علاش راني نقول هذا؟ باسكو في النظام هذا ولا لا نظام الجزائري كاين الناس اللي ناس حلال من الشعب، وهذوك راهم يستناو يشوفوا ضمانات من عند الحراك. انا متيقن باللي كان الناس داخل هذا النظام الخبيث اللي عندنا، الناس اللي هما ناس خير وناس ولاد ولا بنات حلال تاع الجزائر، لكن للاسف بسببهم المؤسسات راهي ما زالت واقفه، وماذا بهم يلقاو بديل عند الحراك عند الشعب. بصح هذوك الناس اللي شافوا باللي الشعب ما عندوش برنامج ما يقدروش يوقفوا معاهم. انا الا كنت ريسبونسابل سواء ضابط كبير ولا موظف كبير، نهار اللي نشوف باللي كاين ضباط الاخرين معايا اللي يبغوا البلاد وكاين الشعب نتكل عليه، نهار اللي يخرج هذاك الشعب، نهار اللي انا ندير حركه نعرف باللي الشعب غادي يوقف معايا. وكاين بعض ديزيكزامبل شفتوا بعض الرؤساء ولا مسؤولين في الخارج عملوا عليهم الانقلابات، وشكون اللي رجعهم؟ الشعب خرج ضد الدبابات وضد العسكر وضد كل هذوك. لو كان ماشي الشعب دوك الرؤساء ولا دوك الاخر ما يرجعوش الحكم. اذا هذوك كانت منين جابوا الشجاعه السياسيه؟ جابوها من عند الشعب. انا متيقن باللي في الاداره الجزائريه في هذا النظام ولو نظام خبيث كاين بعض مسؤولين اللي راهم يستناو انه ضمانات من عند الشعب. غدوه انا مثلا انا راني مسؤول
نخدم في هذا السيستم باسكو جو سو اوبليجي دو ترافايي باسكو يفو بيان افوار دي انستيتيسيون. اذا كان عندي ضمانات باللي الشعب غادي يوقف معايا نتجرأ وناخذ ناخذ التدابير وندير لي زاكسيون كيفو. بصح الا شفت باللي الشعب مذلول وما نتكلش عليه ما ناخذش ذاك لو ريسك. وكون نقول باللي مدلول صدير الشعب اللي تاكل على روحها باللي القضيه قضيه جوهريه، قضيه تاع ايمان، قضيه تاع وطن، وما نتخلاوش عليها. نهار اللي نلحقوا لهذا الدرجه، نهار نلحقوا هذه الدرجه ما عندك ما تخاف. معناته هذا النظام تاع العصابات يطيح وهما يعرفوها. Nadia Zoul, merci pour faire des vidéos très intéressantes. Le combat continue. Naam. Vous n'avez pas dormi. Il y a beaucoup de personnes. Lilith a laissé tomber. Emile qui Lilith a laissé tomber. Non, Lilith bon كاين ليليت هذيك اللي مبيوعه عارفينها ورانا نشوفوها في على التلفزه اليتيمه، راهم يجيبوهم كل يوم وراهم يبيعوا لنا في لي صالاد تاعهم. لكن ليليت الاخرى جوستومون هذيك ليليت الاخرى كاين ليليت اللي راهم تشجعوا راهم ياخذوا مواقف، كاين ليليت الاخرين نقول لك انا نعطيكم مثال بسيط جدا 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 جدا. انا والعياذ بالله من شر انا عشت في بلاد افريقيه ما نذكرش الاسم لكن اللي يعرفوني يعرفوها، وكانت عندنا جماعه جزائريين جاوني وقالوا لي شوف ورانا محقورين والسفاره ما يديروناش هذه، يحقرونا وما يستقبلوناش ونبغي نديرو كواطنا ما يديروناش، يجرونا والسفير هذا والقنصل هذا والى اخره والى اخره. اوكي درنا جماعه ودخلت معاهم وبديت ندير تحركات. يعني مشيت وانا شخصيا والله ما كان عندي حتى مشكله. تعرف انا نقول لكم السفارات والقنصليات تاعنا واحد من يشوفه خدام وواقف على روحه ما يتمشكلوش معاه. اذا ما كانت عندي حتى غايه ولا يعني شخصيه، ما كنتش محتاج. دخلت في هذه الجماعه وقلت وكتبت تقريرات. تعرف انا موالف نكتب لي رابور كتبت وشكيت على قضيه انه فوالا صاري هذه وصاري هذه. دخلنا كان السفير وسمعت به الله يرحمه مات، دخلنا عند هذا السفير الجزائري ودخلنا جماعه وهضرنا معاه. الحصول شاء الظرف انه بدا من اليمين، انا كنت على اليسار، بدا اليمين وكل واحد يهضر شكرا سعاده الوزير وكذا والحمد لله وما شاء الله، والزوج يقول بارك الله فيك، والثالث يقول له الحمد لله من اللي راك انا، والرابع جات في انا كنت الخامس ولا السادس. الكلمه الاولى قلت له انا تاني بارك الله فيك، لكن هذو كامل الشميات اللي راهم قاعدين هنايا. قلت له انت راك سفير هنا وهذو كاع منافقين، راهم يسلموا لك ويصفقوا لك ويديروا لك الاخر. ساعه كنا برا نتكلموا كاع كانوا يتنافقوا، كاع كانوا يكريتيكوا فيك، وكاع كانوا يشكوا، والسفاره هذه والسفاره ما هذه. اذا انا دروك تحطني في موضوع في سي بور سا راني نقول لكم هذه الشجاعه الادبيه ولا الشجاعه السياسيه لازم الشعب نتوما تبينوها لهذا النخبه. ما تبقاوش غير تقولوا النخبه ما النخبه باعتنا، النخبه رخيصه ولا النخبه جايحه. النخبه تاني شعبي وعنده اهله وعنده الاخر. كيفاش هو يدير الريسك ورانا نشوفوهم راهم في الحبس. واش درتوا؟ راهم كاينين في الحبس. ها عندنا شباب هذوك ثاني نخبه، كاين اللي دخلوا في الحبس بوندون 6 موا، كاين اللي عام، كاين اللي مازال في الحبس في 2 ans 3 ans. واش راه يدير؟ تسمى راه يندم على روحه. شايله الفايده في هذوك المحابيس اللي مساكين راهم في الحبس والشعب ما راه داير والو. كاين 2 3 ولا 4 راهم يخرجوا راهم ينددوا والى اخره.
اذا ما بقاوش نقطعوا في النخبه ونقولوا ثاني فو. سي بور سا انا قلت لكم باللي ونيفو استراتيجيك النخبه نعم تعمل الاخر، لكن لا بريسيون هذه بدون لا بريسيون غيان نو فا شونجي. اذا كان هذه سيتي جوست ان انيكدوت ان اكزومبل سامبل. مي ماشي غير رشيد نكاز. انا ما نبغيش نذكر الاسماوات لانه قضيه ماشي قضيه تاع اشخاص. كاين النخبه وغير النخبه، كاين المئات والالاف اللي ضحاو واللي يزون بايي دو وحدين ماتوا. ما نذكروش غير هادو تاع فيفري 2019. الحراك راه بدا من قبل هذا. Le problème, c'est que la France détient le droit de veto même devant l'ONU. Le problème ne serait pas. السي قاسي قال لك فرنسا ماشي غير فرنسا والبلدان الاخرين كل واحد سي دو بون غير. نعرفوا باللي فرنسا وامريكان والطليان واسبانيا والروس والصين كاع عندهم دي زانتيري، سوا دي زانتيري بوليتيك، دي زانتيري استراتيجيك، جيوبوليتيك، دي زانتيري ايكونوميك، دي زانتيري سيكوريتير. يا بليزيور انتيري. اي دايور انا قلتها لكم بليزيور فوا، عصابات عندنا عصابات كما تقولوها للشعب. كم من عصابه عندنا 3 ولا 4، وكل عصابه راه يوقف وراء توقف جهه اجنبيه خارجيه، وهذا معروفه. لكن حنايا كحراكيين il faut qu'on fasse très attention. هذه سي قاسي tu soulèves un point très critique، يعني قضيه مهمه جدا. نعم الاجانب راهم يعاونوا في الجهات اجنبيه، راه يتعاون في العصابات، لكن احنا كشعب لما نتضاربوا معاهم لينمي ولا لوبجيكتيف نيميرو 1 سو نطيحوا هاد العصابات. انا ما نفكرش في فرنسا ولا اسبانيا ولا امريكان ولا اخر، هذيك حاجه اخرى، هذيك نعرفوها، بصح ما نبقاوش ندوروا غير في امريكان وفرنسا والى اخره. يفو تاني يفو سو كومبورتي اون طونك ادولت. كون جو دي اون طونك ادولت سي كيما تكون برا وتقول حقرني انت باسكو جايح. ما تقولش حقرني، فيه الظلم بصح نوقف وما على باليش بيك، باسكو انا عندي الامان بالقضيه وعندي الحق. اذا ما نقول حتى واحد انه حقرني ولا نخاف من فرنسا ولا نخاف من هذا، انا في راسي عندي العصابه، نشوف غير العصابه، نكمل مع العصابه، نتلها بشي اخر. بصح راني نفكر فيه. هذه ترجع للقضيه اللي كنا نتكلموا مع الاخ كان يقول il faut pas vendre la peau d'un ours. non. نفكر حتى في الاخر، ننتهى بالعصابه الان. en même temps je fais dans le moyen et long terme. نعرف تكون عندي هذا هو العمل تاع النخبه. هذيك النخبه هي اللي راهي دير لا كومونيكاسيون وتتكلم مع الجهه الاجنبيه ولا الدوليه، تقول لهم باللي احنا اون با دي فوايو. باسكو هذا هو اللي راهم يقولوهم العصابه. من يتكلموا مع هذا السفارات ولا يتكلموا مع غير، يقول لهم هذوك سي دي بون دو فوايو. شوف هذوك دي فوايو ما يعرفوا يهضروا، ما يعرفوا يديروا، ما عندهم برنامج، ما عندهم هذه. دونك يفو باراليلمون متوازي. tu fais dans le court terme, le moyen terme et le long terme. وهذا الأجانب السقاسية، الأجانب اللي يتكلم عليهم ولا الجهات الأجنبية، نديرها في بالي كمواطن، كحراكي، كمناضل، نديرهم في بالي. نعرف باللي هما اللي فيهم une partie de responsabilité، mais pour le moment, pour le court terme هذا c'est العصابة هو الهدف. Il faut qu'on soit très objectif. Il faut qu'on planifie les choses. Il faut qu'on نعرفوا ورانا ماشيين. التخطيط. شكون تاني الأخ قال لكم في appel à des compétences des experts dans le domaine de vrais scientifiques mondialement connus pour avoir leur expertise et un autre point de vue. Et pour ça, on avait justement parlé de faire des conférences, même au niveau virtuel. Et j'ai commencé à parler à des gens. C'est une question de calendrier, c'est-à-dire c'est pas facile de réunir certaines compétences, mais j'avais promis
que je vais faire avec une émission et plusieurs émissions d'ailleurs. Et bien sûr, on a besoin de ces expertises. Et même les expertises, il y a aussi des expertises algériennes, soit en Algérie ou à l'étranger. Il ne faut pas non plus نحقروا رواحنا. Hassan, j'ai vu tes propositions. The governing country also pay low labor journalists in the US to write for them articles. هادي كيتشو. C'est pas des journaux. Oui, donc c'est des lobbyistes. En fait, c'est des lobbyistes qui ont été payés pour écrire des journaux. Pour écrire pas des articles, c'est des articles d'opinion. Ce sont les articles d'opinion, ce qu'on appelle OPED. ou bien des lettres pour l'éditeur. واحد فيهم خرج في واشنطن تايمز un petit journal هنايا mais داروا عليه ضجة في البلاد وأنا كتبت هذاك le journal pour faire une contre OPED mais bon ils ont refusé de la publier parce que هما ils ont touché de l'argent. Il y a certains journaux, même beaucoup de journaux, si c'est pas tous les journaux, prennent de l'argent. Si tu veux écrire un article sur l'Algérie, si tu veux écrire un article par exemple qui m'a Washington Post, j'ai fait mon enquête. Washington Post, si je veux écrire dans l'édition un dimanche, parce qu'il est beaucoup lu, surtout la lettre à l'éditeur, l'éditorial de Washington Post, $135,000. إلا عندك 135,000 تخلصها نكتبوا لك مقال شباب ونديروه في الواشنطن بوست ويقراوه كاع. Et c'est ça. هاد العصابات, c'est pour ça que je dis هاد العصابات tactiquement ils réussissent parce qu'ils ont les moyens, ils ont beaucoup plus de moyens que nous, mais on n'est pas obligé d'utiliser les mêmes moyens qu'eux parce que علاش حنا الحق راه من جهتنا. الحق مادام الحق راه من جهتنا ولو الوسائل تاعنا كانت بسيطه راح نتغلبوا كما تغلبت عليهم كما تغلبوا المجاهدين تاعنا. Donc on n'a pas besoin de payer $135,000 pour écrire un article sur une page تاع Washington Post, mais on trouvera le moyen de communiquer. Exister, continuer. الايادي الاجتماع هذا امال نايلي. الايادي الخارجيه نعرفوها ونقول لكم حاجه. انا هذه الدهه من عندي, هذه مبدا من عندي انايا. هذا العصابات هذو والله يقولوا لي الشمس تطلع من الشرق وتحبط في الغرب ما نامنهمش. الى هذا جاء من عندهم هما ما نامنش مهما كان الكلام تاعهم ما نامنوش. صافي يقولوا لي هذو الايادي الخارجيه والى اخره ونروحوا نتحدوا نوقفوا في رحبه وعندنا عدو والصهاينه والى اخره, هذو كاع كذوبات تاعهم. انا قلتها لكم هذا مبدا من عندي. دونك ما نسمعش. باغ كونطخ لا كومونيكاسيون اللي تري امبورطونت. ما نسمع لهمش بصح لازم نعرف كيفاش نكومونيكي الافكار تاعي, كيفاش نكومونيكي على الحراك, سواء نتكلم مع الجزائريين ولا برا الجزائر. انا كثير من الاحيان لما نتكلم مع الجزائريين خاصه لما نجي في برامج تلفزيه تاع التلفزه, كثير من المرات يعني كل احترام للشعب الجزائري ونبغي الناس اللي يوقفوا مع الحراك الى اخره, لكن الاهم ماشي الاهم لكن اهم ايضا انه نتكلموا مع فئه تاع الجزائريين اللي ما زالوا يامنوا وما نحتقروهمش ولا نسبوهم ولا نقولوا عليهم خونه ولا بوصبع الازرق ولا انا هذه الالفاظ ما نبغيهاش, لانه مهما كان الامر هذوك جزائريين وبعض المرات ما عندهمش مثلا اليقظه اللي في الاخرين ولا ما عندهمش الايمان في الحراك كما عند الشعب الاخر. اذا ولو كانت غير هذيك 700 ولا 10% تاع الشعب لازم نتكلموا معاهم, وانا ماذا بيا يسمعوا لي هذوك الناس ونتكلم معهم بكل احترام. وربما مثلا هذوك الناس تانية عندهم الناس يعرفوهم في المؤسسات واللي محترمين ويبغوا يخدموا البلاد, لكن هما راهم des otages du système. Ils sont pris au fait otages entre le système اللي هو corrompu ويظلم وما يرحمش,
et aussi par une partie du peuple اللي ما عندهاش تاني رؤية واضحة والله غالب دي فوا تاني كما قلت واحد من هذوك المسؤولين ولو يبغي يثور ما يعملهاش، بس يقول لك نخرج انا ندير الاخر وراه الشعب اللي غادي يوقف معايا. وعطيتكم امثله على بلدان الاخرين وين الشعب خرج الدبابه ما حركتش. علاش؟ باسكو الشعب خرج، ماشي واحد زوج ثلاثه اربعه. Ard Chami Gulakossi, une force populaire pour pouvoir entamer des négociations à la place du pouvoir concernant les biens et les intérêts internationaux, mon frère. Il n'y a pas de contradiction. ما فيش تناقض بين مصالح تاع بلد ومصالح تاع بلدان أخرى. علاش؟ الأخ هذا الأخ أرض شامي. Pourquoi؟ انت كبلاد ما راكش عايش وحدك، ما تقدرش تبلع الحدود تاعك وتقول عندي الزراعه تاعي، عندي الماء تاعي، عندي البترول، عندي الغاز، وعندي الصناعه تاعي. دايور مام في ليكونومي يقول لك باللي يفو سو سبيسياليزي. علاش؟ باش تكون قوي في الدومين تاعك. كاين بلادات نعرفوهم معروفين بالفلاحه، قويين الى درجه ما تصورهاش. الجزائر تقدر تكون واحد من اكبر بلدان فلاحيه. اذا هذيك الفلاحه تاعك تستهلك منها شويه وتصدر. نفس الشيء البلدان الاخرين مثلا عندهم القوه تاعهم في الصناعه. اذا انت ما عندكش الامكانيات بور لو مون باش دير الصناعه، ماشي ندير التركيب كيما راهم يديروا هما هذاك المونتاج هذاك تاع الخرطي تاعهم. نو، tu n'as pas les compétences, tu n'as pas les moyens de faire une industrie automobile. واش دخلك فيها؟ ما ديرهاش، ما فيهاش عيب، ما فيهاش عيب. مي خدم في الدومين اللي راك انت قوي فيه وتفرض على الوضع تاعك على المستوى الدولي. وهذوك الناس اللي يصنعوا الطوموبيلات يبيعوا لك الطوموبيلات ويشروا من عندك واش البرودوي اللي راك دير فيه. quand tu es compétitif au niveau prix et qualité bien sûr. donc هذه négociations تاع حراك déjà il faut voir des négociations تاع حراك c'est ce qui se passe en ce moment. كاين بزاف الناس راهم يديروها، مي اوسي الحراك مع العصابه باش العصابه تمشي، مي اوسي pour faire comprendre à l'opinion internationale et aux partenaires internationaux باللي احنا غادي نخدموا البلاد وغادي نتعاملوا معاكم في مصلحة متبادلة باحترام متبادل. نعم، مصالح الأجانب لابد منها قوانين. إذا كان واحد أجنبي جاء واستثمر في البلاد، جاب دراهمه وخلق فرص عمل وجاب تاني لي بروفي تاعو عنده زي الاخر، بس نورمال نديفونديه كونتر جزائري حقار. صافي نورمال. انا نوقف في البلاد ونكون على البلاد وجيني قضيه فيها جزائري يظلم اجنبي يخدم البلاد خير من جزائري، نورمال هذاك الجزائري ندخله الحبس ويدفع غرامه. سي تو صافي نورمال. دونك الحراك لازم الحراك يتحضر، تكون هيئة متحضرة تفهم قوانين الدولة، قوانين الدولية، وين تكون فيه احترام للشعب بيان سور، مي احترام تاني للأجانب. الأجانب ما همش أعداء، الأجانب ما همش أعداء، الأعداء باينين، أعداء هما العصابات. Rabah, oui, Rabah Ouakili. Le Hirak, ce n'est pas un parti politique. Je n'ai pas dit que le Hirak était un parti politique, mais c'est un mouvement national qui représente l'Akhar pour le combat. Parce qu'en ce moment, on est en phase de combat. C'est tout à fait normal. Un combat pacifique. أنا متفقين فيها خويا رباح. تنظيم النخبة رانا اون ترافاي دوسو. هذه كي تشوف تنظيم النخبة على مستوى الخارج رانا on s'en occupe. C'est pas facile. Un conseil pour la révolution étrangère s'impose. خويا قاسي, oui, c'est une bonne idée.
هذه كيتشو تدوير نعم. إذا نشوف لا كونيكسيون مليحة. شوفوا كيفاش يطلع معنا. صافي بريسك 1 رانا في رحبة، رانا واحد 50 minutes. Il faut que le Hirak adopte un projet politique et envahir les rues pour créer un rapport de force. Ok, ما طلعش هذا. شوفوا سارة واحد يقدر يطلع. Oui, la pression de la rue, Abdel Hakim. Ahlan Abdel Hakim Radi. La pression de la rue, j'ai toujours dit que c'est connu, c'est un, c'est quelque chose de connu معروفة. لكن أنا كيما نتايا راني في الخارج. أنا عندي الضمير تاعي ما يخلينيش نطلب من الشعب يخرجوا، ولو أنه الناس كامل تعرف أنه بدون ضغط الشارع ما فيش تغيير. يعني المعادلة ما تتغيرش. Il faut, ça c'est évident. Mais أنا personnellement je le fais pas parce que راني هنايا، راني نخرج هنايا، راني نحاول ننظم الأمور هنا على مستوى الولايات المتحدة، راني نحاول نتصل بالهيئات الدولية، راني نحاول نكتب مقالات، نحاول كل حاجة نقدر نعملها هنايا باش نطلب للشعب يخرجوا في البلاد. نعرفوا أن حتما هذا هو اللي لازم، لكن أنا شخصيا ما نديروش نظرا للأخلاق تاعي، لأني ما رانيش في البلاد، لأني je vais pas subir les conséquences. C'est pour ça que je vais jamais faire cet appel. Je laisse هذا الابل هذا عند في يد المناضلين الجزائريين والجزائريات اللي راهم في البلاد، هما اللي ياخذوا هذا القرار، هما اللي ياخذوا هذه المسؤوليه. وحنا قلنا طول طون، حنا اللي رانا في الخارج قلنا مهما كان القرار تاعهم، سواء بغاو يخرجوا ولا قالوا مازال خرجه، احنا مأيدينهم لانهم يعرفوا حقيقه ال الواقع على الميدان. Et là قال لك c'est quoi le sujet? Le sujet, j'ai parlé de la هضرت على انه الحلول. quelles sont les solutions tangibles et acceptables par tous. حلول المعقولة والمقبولة لدى الجميع. لأنه الإخوة بزاف طلبوا مني، قالوا لي ربما نتكلموا شوية على الحلول ونخرج شوية من التحاليل، هذه زاناليز بتاتر. أنا الحلول ماشي أنا هو اللي نطرحهم، الحلول تكون جماعية. Donc ce que j'ai fait, j'ai présenté une synthèse، يعني ملخص على الحلول اللي سمعتها من عند شباب ولا من غير الشباب الجزائريين. كل هضرة نهضرها معهم، عطاوني بعض les avis et que j'ai partagé avec tout le monde. Et là, je propose une grève de la faim nationale. Ça peut être, pourquoi pas. علاش لا. Toutes les propositions sont les bienvenues. J'avais proposé تاني la désobéissance civile. C'est un moyen de. Et désobéissance, on n'a pas besoin d'être violent. Une grève tout court, oui, mais le problème, c'est que les grèves, on sait que les grèves socio-professionnelles, elles sont plutôt diligentées par les syndicats, et là, il faut faire du travail. العصابات هذو, ils ont verrouillé les syndicats. Et, si le Hirak arrive à reprendre les syndicats, ça pourrait faciliter la chose. Oui, la grève générale, c'est aussi une solution. Négocier avec qui? Négociation, Hakim, négociation avec qui? Négociation mal العصابات, négociation avec les gens qui représentent pour le moment les institutions en Algérie. يعني معروفة, اللي هي الهيئة تاع الجيش, تبون واتباعه خضرة فوق طعام. s'il faut négocier, il faut jamais négocier مع تبون, parce que اللي كتمشي تنيغوسي مع تبون معناته تعطيه الشرعية، هو يحوس على الشرعية.
طبون ما دخلش كاع في الحساب. طبون ولا اي واحد مدني في الجزائر ما عنده حتى قيمه. لي نيغوسياسيون سي افيك لي سيرفيس دو سيكوريتي الجيريان، يعني ما فيهاش نقاش. جو بونس كو حكيم جو تي دوني اون ريبونس كلير. طبون ما كانش، ولا اي اي مسؤول ولا لا مسؤول مدني ما عندهم حتى قيمه. حسين قال لك وي ميم بيان سور الميليتير ما غاديش يدخلوا احنا نقولوا مدنيه ماشي عسكريه، في نورمال. ان جو نجيب لكم ان سوجي سي كوا لو سيستيم سيفيل. لما تقول مدنيه ماشي عسكريه راح نجيب هذا لو سوجي سوا نجيبو السمانه الجايه ولا السمانه اللي بعدها. آه لما تقول مدنيه ماشي عسكريه سا با دير بلي العسكر ما عندهم حتى دور. العسكر عندهم دور كبير، لكن مهما كان الدور تاعهم يكون مؤطر، ستادير اونكادري بار لي سيفيل. هذا هو المدنيه ماشي عسكريه. مدنيه سا با دير باللي العسكري ما يدخلش في الاخر. مجلس الامن القومي فيه العسكر. آه حمايه الحدود راه فيها العسكر. دونك ما تقدرش تقول لي العسكر ما داخلينش، داخلين لكن في اطار معين. وهذا راح نتكلم عليه غادي نجيبه الاسبوع الجاي، بيسك السي حسين جبت هذا لو سوجي هذا. نهار الخميس الجاي راح نجيب لكم هذا الموضوع تاع. d'ailleurs j'avais fait une émission ولا une présentation à l'université militaire هنايا في واشنطن. تقدروا تلقاوها في النت. سي les relations entre les civils et militaires algériens. Et je vais refaire avec la présentation نلخصها ونديرها معاكم. Oui, les institutions elles vont continuer. C'est pour ça que il faut faire une pression qui va pousser هذا le régime تاع العصابات باش يتحاوروا مع الشعب. احنا on veut pas la chute des institutions, on veut pas créer هذاك le vide institutionnel. ماشي تاع فوضى. Non, on ne cherche pas le fawda. On cherche une transition. Et pour qu'il y ait une transition gérée par le Hirak, il faut que la pression soit grande au point de forcer يعني تضغط على هذا الهيئة العصابات باش تتحاور مع الشعب. الكفاءات راهم كاع في الخارج. هذا ما نتفقش معك الاخ حكيم. كاين بزاف الكفاءات في الجزائر، كاين بزاف الكفاءات والكفاءات لكن مضغوط عليهم والله غالب. هذوك الكفاءات اللي ما رانش نشوفوهم في الجزائر هما اللي راهم يخدموا وراء الستار وخلاو هذه المؤسسات ما زالت واقفه. للاسف العصابه يعني برون افونتاج من هذه الكفاءات الجزائريه. عندنا مهندسين، عندنا دكاتره، عندنا اطباء، عندنا مهندسين، عندنا الناس راهم يخدموا في الشركات تاع سوناتراك وشركات كبار ومؤسسات تاع الدوله. ما عندنا، وعندنا ضباط. دونك اون با سو بروبليم. كفاءات كاينين لكن مضغوط عليهم ومبلع عليهم. وانتم تعرفوا انه نعطيك مثلا سي حكيم، اي مدير شركه مهما كان حجم تاعها، اي مدير شركه مدنيه وحتى شركات الشخص يعني البريفي الكبار عليها دي ار اس. كان واحد من الدي ار اس يكونترولي، يعرف شكون خرج، شكون يدخل، شنو المشروع وشحال صرفوا، شحال دخلوا الى اخره. فهذوك الاطارات الله غالب عندهم دي مويان، عندهم دي كومبيتونس. دايور كاين اللي فيهم يخدموا في البلاد غير يجي هنايا يطلع كي الفليتشه. علاش؟ باسكو هنايا الاطار والميدان يسمح له باش يخدم مش كيما البلاد. مي في البلاد يخلوه يخدم غير المينيموم، يعني ذاك المينيموم باش المؤسسات ما يطيحوش.
دونك عندنا النخبه، والنخبه اللي راهي هنايا نهار الحراك ونهار اللي الشعب يتحرر وتدخل في الاخر، واحدين ربما غادي يدخلوا، الاخرين ميم الا بقاو. هو الاحسن انه الاطارات، بعض الاطارات اللي راهم هنا يقعدوا باش يزيدوا في المعرفه تاعهم، باش ثاني يزيدوا ينفعوا الجزائر. دونك سورتو افيك هذا لي مويان دو كومونيكاسيون، كاين بزاف الاشياء اللي الاطارات الجزائريه موجوده في الخارج تقدر تعاون بها الجزائر، سواء المعرفه للترانسفير دو كونيسونس، سواء تعاون تسهيل التبادل اللي راح يكون مثلا بين الجامعات، بين جامعات تاع الجزائر وجامعات اللي يخدموا فيهم والى اخره. يوجد كفاءات في الجزائر، لكن التغيير يأتي من الداخل، فالمهاجرين لا يستطيع أن تغيير شيء مهما كان. اتفق معك يا سي سامة. أنا قلت أنه التغيير يعملوه الناس اللي في الميدان، معناته الناس اللي في البلاد، والكفاءات الجزائرية اللي برا تعاون. ونزيد نقول لكم الكفاءات تاع اللي راهي برا ما رايش تقول انا عندي كفاءات كبيره غادي ندخل البلاد بعد التحرير وناخذ بلاصتي. نو، هذوك الكفاءات اللي راهم في البلاد راهم يستاهلوا بلاصتهم، الا ذوك الغشاشين اللي معروفين. لكن كاين كثير من كفاءات جزائريه في البلاد يقدروا يمشوا البلاد، سي با ان بروبليم. كاين je sais pas ce qui se passe mais j'essaye de faire monter des gens ما رايش تطلع. اوكي نشوف شكون يقدر يطلع. جيساي دو فير مونتي مي يلا. كريم جو فوا ماتنون جي اسي دو فير مونتي. راه رجع كريم، راه رجع. السلام عليكم. عيطت لي ديجا. جي اسي نعيط لكم بعد لو سينيال لو نون تاعك il avait disparu de l'écran. داكور. واش حبيت نقول tout ce que tu viens de dire 100% d'accord avec toi. واش حبيت نزيد على باغ اكزومبل كي قلت انت لي ملتي ناسيونال ولا لي جون كي فون انفستير اون الجيري، المشكله راه في القانون. انت كي يكون عندك دوله قانون وعندك اسمح لي سي كريم، اسمح لي سي كريم، انا كون جي بارلي دو سا انا قلت راني حنا اون في دي بروجيكسيون سور لو فيتور الجيري، لما تكون فيه جزائر تاع لو فيتور. انا جاوبت هذا، سيتي لو كومونتير تاعي تاع واحد اللي قال لي ايادي الاجانب والاجانب. قلت له الحراك ما عنده، الجزائر ما عندها حتى تناقض ولا كونتراديكسيون افيك لي زيترونجي. سي لي زيترونجي فيان افيك ريسبي يجيب دراهمو ويدير l'investissement تاعو، je le protège. انا جزائري je vais le protéger parce que c'est quelqu'un qui crée de l'emploi qui c'est normal. mais هذه من بعد النظام تاعنا هذا اللي راه عندنا ما يبروتيجي لا ليترونجي لا الجيريان، يبروتيجي لي كورومبي كيما bien sûr. même par rapport à ça, en fait dans tous les pays du monde qui se respectent, ils ont des cabinets d'experts internationaux dans la juridiction internationale, parce que les lois chaque année elles changent. Sauf qu'il y a la taxe carbone, qui m'a maintenant par exemple sur certains chemins, la taxe par exemple moins chère, comment tu vas faire écouler ta marchandise. Donc en fait لازم يكون عندك un cabinet d'experts de niveau international reconnu. Ça veut dire عندك اللي يعرفوا les lois chinoises، اللي يعرفوا même qui savent la langue chinoise. راك فاهم واش حبيت نقول؟ j'essaie de faire un dialogue معاك. je te coupe de temps en temps. واش راك تهضر aussi bien العصابات تاع الجزائر que d'autres pays arabes et africains, ils payent des bureaux internationaux de consultation dans le domaine des droits internationaux. Il y a des bureaux américains
il y a des bureaux américains qui aident les Bien sûr, autres. Hamid, les pays occidentaux, ils vont même consulter ta constitution, ta juridiction qui fait Temchi pour justement te mettre des lobbies qui vont contrecarrer les lois qui leur permettent de le. Quand tu as Bien une sûr, juridiction qui est moins bien sûr. forte, mais c'est ça la police, c'est ce qu'on appelle la police économique. Il va justement aller dans d'autres pays voir ce qui se passe économiquement, justement. D'accord. Ouais, ouais. Voilà, par rapport à ça. Après, qui dit une tête qui s'adapte, qui est adaptable à l'environnement économique qui change continuellement. Tu te la 5G, donc par exemple, qui m'a les GAFA, tu as compris ce que je veux dire. Donc, le canon TAC, tu dois innover. Ce qui va protéger ton. Il faut être en phase. Allô? Exactement, tu as fait par rapport à ça. C'est moi qui t'a envoyé l'expertise des autres gens. Qui compte l'expertise, c'est pas l'expertise du gouvernement, l'expertise de personnalités connues, par exemple dans le domaine des droits de l'homme, dans le domaine des médias, dans le domaine des. J'espère que tu m'as compris à peu près. Non, mais je te comprends. D'ailleurs, ce sera l'un de mes sujets. Je suis en train de réfléchir au sujet de la semaine prochaine. J'avais mentionné le sujet, je ne me rappelle plus de quoi je parlais. Il y a aussi un autre sujet sur la politique américaine. Comment est-ce que l'administration américaine fonctionne? Et c'est important pour les Algériens. Ils فهموا كيفاش السياسة الأمريكية تمشي السياسة الداخلية والسياسة الخارجية. وراك تهضر على l'expertise des individus ou des institutions. Elles sont utilisées par les gouvernements américains. C'est comme ça que les relations internationales marchent. Vas-y, continue le commentaire. Oui, par rapport à ça. Après, comme on a dit, la révolution, en fait, c'est qu'il faut avoir plus une grande majorité du peuple dans leur tête, c'est fini avec ce système. Ça veut dire qu'ils vont accepter comme quoi ils n'ont rien à faire avec ce système dans leur pratique, bien sûr. dans la politique. Donc, il faut qu'ils, par exemple, les élections, les Al-Hamjaïn, il faut qu'ils bloquent tous les moyens qu'ils essaient de bloquer tous les gens politiques qui sont avec ce système dans leur wilaya, dans leur commune. C'est ça exactement quand on dit FLN dégage ou la RND dégage ou là, même dans ta commune, un le bureau, eh ben, je vais lui fermer son bureau. Je vais tout faire pour lui fermer son bureau. Je vais utiliser tous les moyens. Après, des moyens légaux. Des moyens pacifiques. Pacifique, oui, pacifique. Encore une fois, des moyens pacifiques. Mais bien sûr, pacifique. Après, c'est notre arme la plus forte. Vas-y. Oui, par exemple, un député de ma région, Anna. Je vais créer une page dans ma région. Je vais faire des liens avec tous les gens de ma région et dénoncer. S'il est corrompu, je vais le dénoncer dans ma région et le faire connaître comme quoi il a été corrompu avec ce système depuis 10 ans ou 15 ans. Le système, je vais dénoncer combien il a de biens, combien il a réussi à avoir avec ce système pendant tout le temps de sa corruption. Mais avec ça, il faut avoir des preuves. Je sais que c'est évident, peut-être c'est évident, mais باش نفهموا تاني باللي النظام راه يستعمل مثلا قضيه القذف باش يقذفوا المناضلين وراهم يدخلوهم الحباس. دونك يفو فيغ تري تري اتونسيون. حتى هنا في امريكان اذا خرجت قضيه على واحد معروف، اذا ما عندكش عليه دليل قاطع يشرع عليك، يدخلك في الشرع وتخسر ملايين معاه. دونك حتى في النظام الغشاش تاع البلاد يستعمل ادوات تاع القضاء باش يضرب فيها المناضلين. دونك كي راك تقول نتايا جو سوي توتافي داكور معاك، نعرفوا باللي الناس بزاف اللي داخلين ياكلوا راهم داخلين في المعمعه وراهم مرتشين وراشين، بصح الا ما عندكش دليل قاطع خويا كريم دور عليك هذاك اللي راك تقول عليه. ماشي دليل قاطع. انت كي يكون واحد عندك على بالك باللي راه عنده دار وطحطاح اون فيلا ولا ما على باليش باتيمون تاعو،
il faut دليل dénoncer. انت كي تعرف واحد عنده ولادو يبعثهم ليكول بريفي. راني معاك يا سي كريم، راني معاك بصح انا نامن بالورقه. اذا قدرت تجيب انا ما نكذبش عليك، هذه وعلاش هادو il peut pas rentrer en Kabylie parce que en Kabylie هكذا يديروا. واش عنده حب تبعو، واش عنده راك فاهم واش كيفاه. جو سي با، الله اعلم. هذيك لانفورماسيون اي فيتال، مفتوحه للنقاش. انا اللي نفهم في هذه الامور هو انه quand tu vas vers la justice, que ce soit une justice injuste كما الجزائر, il te faut un minimum باش تدافع على القضيه تاعك، باسكو يقدروا يستعملوا الوسائل القانونيه ويجوا ضدك. مثلا قضيه القذف هذه. Je suis d'accord avec toi. Tu comprends ce que je veux dire? Je suis d'accord avec toi sur ça, mais après tu peux aussi faire une marche dénoncer. Tu fais une marche collective et dénoncer. Voilà. Oui, tout à fait. Voilà. Je suis tout à fait d'accord. Tu peux faire une marche ou تهز واش عنده املاك و tu dénonces. Il y a autre chose aussi sur la phase de transition كيما قلتها انت. L'essentiel c'est quoi? L'essentiel حنا pour sortir من عالم هاد الاشخاص وعالم تاع البلاد. Nous ce qui nous intéresse c'est l'Algérie. Donc la phase de transition هذه elle doit être écrite noir sur blanc. Voilà le début, voilà la fin, voilà les étapes, voilà les choses importantes. Justement par rapport à tout ça, en fait, on a l'opposition politique du terrain, l'opposition politique, mais il faut qu'on fasse appel à des gens compétents, les compétences intellectuelles. جبنا هذا السوجي سي خويا كريم، on avait parlé de ce sujet وين قلنا باللي الفرق بين النخبة السياسية والنخبة العلمية ولا المتعلمة المثقفة، وهذو يمشوا في رحبة، كل واحد عنده لو رول تاعو، عنده لو رول تاعو. Et d'ailleurs même dans les états ولا dans les pays respectables، مثلا انا نعطيكم l'exemple تاع les États-Unis parce que c'est là où je vis ونعرف نفهم القوانين الأمريكية والسياسة الأمريكية. عندنا رجال سياسة اللي ينتخبوا عليهم، بصح هذاك واحد تعرف باللي اي برلماني هنا في امريكان ما يخدمش وحده. برلماني في امريكان عنده 3 ولا 4 اشخاص يخدموا تحته، ما نشوفوهمش، مي هما اللي يديروا هما اللي يكرطوا الكاغط، هما اللي يعرفوا يكتبوا القوانين ويديروا هو يقبض الورقه ويقراها. شوالا واش عنده ديك المصداقيه تاع الشعب باسكو منتخب، وثاني عنده المصداقيه لانه رجل سياسي محنك وعنده مثلا نظيف والى اخره. فلهذا الاكسبرتيز هذيك ما تجبرهاش غير عند السياسيين، الاكسبرتيز تجبرها عند النخبه. فلهذا النخبه السياسيه والنخبه العلميه يمشوا سوا يخدموا في رحبه. ميم كاينه حاجه حميد كو جينيرالمون الناس en fait دير لومبيغويتي، ديما تشوف باللي المشكل سياسي من الحل هو سياسي. نو، انا واش حبيت نقول المشكل سياسي، الحل صح سياسي. نحن واش حبينا صح qu'est-ce qu'il faut? Il faut qu'on fasse édifier un état تاع غدوه qui préserve le citoyen. كاع لي انستيتيسيون تخدم على السيتويان. دونك لو فولي بوليتيك هذه تاع ممارسه السياسه ولا الديبوتي ولا البارلمون ولا لا بريزيدونس، هذا سو ني كو اون فا دير كو 30% ولا تاع البلاد. Par contre, les institutions de l'État, qui comme par exemple la préservation des forêts, la préservation du patrimoine, la culture, la préservation de la mer, qui fait des institutions, l'éducation, le secteur éducation ne doit pas être influencé par la politique réellement. فهمنا. Je pense qu'on est d'accord. Parce que le bled اللي حبينا نبنيوها غدوه c'est un pays qui fait appel à l'expertise et les connaissances تاع العلم. Bien sûr, c'est tout à fait normal. بارك الله فيك سي كريم. Comme d'habitude, tes avis et tes propositions sont les bienvenus. على كل حال حبيبي غير هذه juste un petit détail. 30 secondes parce que 30 secondes. Parce que l'Algérie de demain
ما راحش نديروا كاع السياسه، يوغا كوا بيتيتر 20% ولا 30% اللي يديروا السياسه. الراجل اللي يخدم في ليكونومي هو يستحق دي لوا ايكونومي كي فون فير ترافايي سون بيزنس. Celui qui travaille dans l'éducation, pareil. Celui qui travaille dans le sport, dans l'art, dans la culture, Bien sûr. il n'a rien à voir avec la politique. Wesh, ouais, il voter ou juste avant les élections, comment choisir? Mais sinon toute sa vie. Mais il دخلش في la politique. دونك هذه اوكي هي البلاد اللي نحبوا حنا. ان شاء الله. بارك الله فيك خويا كريم. صحيت سلامة. صحيت. اذا باينه هذا هو. احنا رانا نهضروا ما راناش نسبقوا في لي زيرفينمون. رانا نهضروا كيما واحد الاخ قال لك يفو با vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Encore une fois, l'ours il est là, il est blessé, mais on essaie de penser au niveau stratégique, c'est-à-dire il y a le court, le moyen et le long terme. Tu peux pas attendre l'indépendance ou تقول واش نديرو. Donc il faut penser à هذا. خونا كريم قال باللي l'expertise elle est primordiale. نعم l'expertise المعرفة هذه في كل ميادين مهمة جدا جدا. كاع الدول المتقدمة مبنية على l'expertise. السياسيين هم الواجهة، هم اللي ينتخب عليهم الناس، لكن السياسيين القوانين اللي يجيبوها des experts mais basés sur la demande du peuple. هو الشعب يبغي، الشعب راه باغي مثلا الصحة تتطور، ايبا لي زيكسبير يقول لك باللي المنطقة فلانية فيها مثلا 100,000 سكن نسمة، لازم لنا مستشفى في الشمال تاع ديك المنطقة ومستشفى ثاني باش هكا نفرقوها. 50,000 يستفادوا مستشفى في المنطقة الشمالية و50,000 يستافدوا في ويقول لك علاش؟ يقول لك باسكو سي موان شير دو كونستروير دو petits hôpitaux que de construire un grand hôpital. Pourquoi تاني؟ بس يقول لك كيسيون دو ترونسبور، خاطر كان دير مستشفى واحد كبير كاين اللي يسكنوا بعيد ما يقدروش يلحقوا عليه والى اخره الى اخره. دونك سي لي زيكسبير هذو هما اللي يعطوا لي زافي لور اكسبرتيز للسياسيين باش يقرروا ياخذوا قرارات سياسيه. اذا ما عندنا حتى مشكله في هذه. الان نشوفوا كان واحد يطلع قبل ما نكملوا هذا لو ديريكت très animé. C'est un sujet très très important. Je sais que c'est un petit peu, on anticipe un petit peu sur les événements, mais c'est comme ça. Quand tu fais des analyses stratégiques, تبغي تعرف واش كاين قدامك، واش راه وين غادي تلحق. ماشي غير تدي الاستقلال ومن بعد واش نديرو. لازم نفكروا في الحلول الان. البديل حتى pour la période de transition البديل مهم. بديل مهم بالنسبه للجزائريين، لانه ما تنساوش باللي كان ثاني في الشعب الجزائري الناس يقولوا شو هذا الحراك، واش راهم باغيين، واش كيفاش راهم خير من هذوك، واش يعرفوا والى اخره. وثاني بالنسبه للخارج وللعالم ثاني مهم جدا. لازم نعرفوا الخارج، الجيران، بلدان الجيران خاصه والبلدان اللي نتعاملوا معاهم يعرفوا واش غادي يصرى في الجزائر بعد الاستقلال. لانه ما تنساوش باللي كاين دي كونترا كي اون تي سينيي. Il y a des contrats qui ont été signés. Qu'est-ce qui va se passer avec les contrats هذوك؟ Donc كما قال خونا كريم il faut comprendre avec les contrats. Il faut travailler avec les institutions ولا les bureaux internationaux. Il faut avoir les compétences aussi bien algériennes ولا نتعاملوا مع مكاتب اجنبيه باش نفهموا هذيك القوانين، شكون اللي وقع عليها، كيفاش وقعوا عليها، هل كان المقاولة تخدم مصالح الجزائر ولا تخدم مصالح تاع الجانب الثاني. Ça c'est très très important. الحراك لازم نتكلم على هذا باسكو الجهات الدوليه هذه ولا البلدان الاجنبيه يقول لك انه هذه العصابه ما تقدرش تقعد، سي با سوتنابل، سي با دورابل. مي البديل لازم اللي يجوا وراهم نعرفوا واش راهم يديروا. باسكو يقول لك واحد انا جي ديجا انفستي في الجيري، بالك يزون انفستي مع سوناتراك ولا عندهم دوت الاخر. يفوك نعرفوا شكون. دونك الناس اللي راهم في الحراك لازم
يسوقوا هذا الفكره تاعهم، يقولوا باللي احنا اون لي كومبيتونس نفهموا ونعرفوا. ودايور سي بور سا راني نقول باللي كاين الناس في المؤسسات الجزائريه اللي هما نضاف، سي با دي كورومبي، باش ما نعموش اون با جينيراليزي كاع اللي في الدوله كاع يسون كورومبي، نو. وهذوك الناس نحتاجوهم الحراك، دوك الناس يحتاجوا يعرفوا باللي الحراك رايح يوقف على حق ومعرفه، انه غدوه ندوا الاستقلال لازم نوقف مع دوك البلدان الاخرين ونقول اوكي on a ces contrats, on va revoir ces contrats. D'ailleurs, il faut que ça veut pas dire qu'on va revoir, que ça veut dire نمحو كاع les contrats. Il faut être réaliste, il faut نكونوا واقعيين. بصح c'est pour ça que قلت للاخ كريم quand il s'agit des lois, il faut avoir du papier, il faut que ça soit écrit sur papier, il faut que voir des preuves يعني أدلة irréfutables. Et donc لما الجزائر تستقل تمشي وتتكلم مع دوك الدول اي تنقد دوك لي كونترا اي فوار ان بو بارابور او بري بارابور او كونتيتي بارابور لي كونديسيون دو سيناتور دي كونترا، وبعدها استرجاع الاموال. لانه الان يكذب عليكم واحد يقول لكم باللي انا نقدر نسترجع الاموال تاع الجزائر في الخارج. سالت هذا السؤال انايا، يا في ان بروفيسور دو دروا انترناسيونال هضرت معاه هنا في واشنطن، وقلت له كيفاش احنا عندنا السراقين وكاين فيهم وحدين راهم ساكنين هنايا في امريكان. قال لك لو كان ما يجيش طلب رسمي مكتوب من هيئة معترفة في البلاد، العدالة في الامريكان ولا في اوروبا ولا في اي بلاصه ما يقدروش يتحركوا. سيتادير الا كان العداله الجزائريه، سي بور سا من قالوا لي ما كاش مؤسسات في الجزائر، كاين مؤسسات ضعيفه مستضعفه سرقوها، داروا لها الترهيب وداروا لها اسمه الغش والنفاق والرشوه الى اخره. مهما كان تبقى في نظر الدول الاخرى تبقى مؤسسات. فاذا انت كجزائري تبغي تمشي تشتكي تقول باللي فلان بن فلان وزير كذا سرق ودا دراهم دا، يقول لك اوكي اتصل بالوزاره تاع العدل تاعكم وديروا لنا طلب، لان انت ما نتكلموش معاك، ربما يتكلموا معاك كهيئه. سي بور سا احنا on est en train de réfléchir, c'est un autre sujet, j'en parlerai plus tard نتكلم عليه من بعد. لكن نظرا للامور كيفاش راها ماشيه الان، اذا واحد عنده دليل باللي فلان بالفلان سرق ما يقدرش يمشي ويتصل بالعداله في الخارج ويطلب حقوق الجزائريين. يقول لك شكون انت؟ مشي عند العداله الجزائريه تعمل طلب رسمي، كاينه اون بروسيدور، ولما تعملوا الطلب هذا نعطيكم حقكم اذا كان عندكم حق. الآن يا دي كومنتير. خزينة الدولة كي تكونوا في دولة العدالة لازم معارضة هي اللي تعسها. إيه، معارضة تعس خزينة الدولة، تعس القوانين، تعس سي سكون ابل تشيكس اند بالانسز. تكون عندك الجهة التنفيذية اللي هي الرئاسة والوزارات والحكومة، تكون عندك الجهة التشريعية اللي هي البرلمان ومجلس الشيوخ، ويكون عندك ثاني الجهة القضائية اللي هو المجلس الأعلى للقضاء ولا لا كور كونستيتيسيونيل، مجلس دستوري. وهذو هما اللي يراقبوا، كل واحد يراقب في الآخر، كل واحد يراقب في الآخر. هذا يقوم لما تكون في الديمقراطية بيان سور. Oui, Harbouch Hussein, il confirme, même la révolution de libération avait mis en œuvre la déclaration du 1er novembre et la future Algérie avant la... Exactement. Mais ça a été spolié, ça a été détourné par les putschistes تاع بومدين وبن بلا، داروا اضراب على هذا، داروا انقلاب على الاخر. دونك فوالا باسكو سي جون هذوك كانوا يفكروا استراتيجيك، باسكو كان عندهم يفكروا يعطوا البديل، باسكو كانوا يخدموا ولا كانوا يمشوا يشوفوا منظمات دوليه ولا دول اخرى، كانوا يقولوا لهم ودي احنا ما راناش خرده، ما راناش دي جاما، اون سي سكون في، غدوه نرجعوا نولوا دوله قويه وتعتمد عليها
ونديروا التبادل التجاري ونديروا الى اخره، ما تكونش فيه فوضى. اكزاكتومون. حسين حربوش confirme l'idée dont on parlait. إذن je suis en train de lire les derniers commentaires. نشوف إلا كاش واحد فيكم عنده كومنتير. كل دول العالم عندها جيوش بالسنة، الجزائر جيش عنده دولة. مشكلة الجيش والشعب الجزائري هي عصابة العسكر. عصابة العسكر هذا صباحي محمد، باش نكونوا يعني واضحين، احنا نقولوا عصابة تاع فئة من الضباط ولا ضباط الصف، ماشي كاع. يعني الجيش تاعنا تاع الشعب، حتى نكونوا واضحين. حتى الجيش نظيف، حتى الضباط نضاف، ما يقدرش يتحرك الا شاف باللي الامور ما تمشيش كما رايح لازم تمشي. اذا دوك الضباط الغشاشين فئه 10 15 انا نسميهم بزنازه، باش ما نديروش نعموش، اون با جينيراليزي نقولوا الجيش ماشي كاع الجيش. اذا رانا لحقنا النهايه. كنا اليوم تكلمنا قضيه تاع les solutions. Est-ce qu'il y a des solutions? Quelles sont les solutions tangibles et acceptées par tout le monde? الحلول الملموسة والمعقولة واللي يقدر كل الجزائريين يتفقوا عليها. اقترحنا على ما قال الأغلبية، هضرنا على لا بيريود دو ترانزيسيون. هذا قال لك طلع لي مصطفى، ما نقدرش نطلعك باسكو يا با دو دوموند، يفو فير لا دوموند. سي تو في با دوموند انا ما نقدرش نطلعك، ما نقدرش نطلعك، ما راكش tu n'es pas ici، ما نقدرش نطلعك، يفو فير اون دوموند. المهم انه هذه المرحله الانتقاليه تكون اقتراح من عندكم انتم، تقريبا 24 شهر الى 36 شهر، وين جماعه تاع الحراك اللي تكون عندهم الشجاعه الادبيه والشجاعه السياسيه، انهم اذا خدموا المرحله الانتقاليه ما يقدموش نفوسهم للانتخابات الاولى. ما تقدرش دير في زوج. علاش؟ باسكو رانا باغيين يكون عندنا جماعه معروفه وعندها الكفاءات تخدم على مستوى المرحله الانتقاليه، وبعد تخلي الناس الاخرين يدخلوا في معركه تاع الانتخابات التشريعيه والرئاسيه. وهذوك الناس اللي كانوا في المرحله الانتقاليه يكون عندهم الحق باش يدخلوا في الانتخابات الثانيه بعد 5 سنوات من المرحله الديمقراطيه الاولى. سي بور سا كو هذه اقتراحات من عندكم، هذه ما جاتش من عندي. انا جي في لاناليز بلوتو اون سانتيز، جمعت الافكار اللي جات يمين شمال من بعض الناس، وان شاء الله ان شاء الله تكونوا فهمتوا الرساله. عبد مصطفى درك تاني ما مشاتش، جو فوا با طون نو، مانيش نشوف اسمك. الا ما طلبتش انا ما نقدرش نطلعك. جيسي نطلعك من الاخر، ما نقدرش نطلعك. اسمح لي مصطفى، جيمغي بيان نطلعك، مي si tu fais pas de demande tu peux pas monter. faut faire la demande. احمد ديدان قال لك لا سول سوليسيون سي لو روتور دو حراك. ابسوليومون، معروفه هذه ما فيها حتى نقاش، والناس كامل كلها راهي متفقه معنا. حكيم بغى يطلع، نطلع حكيم. الاخر الاخ حاولت نطلعك مي سان مارش با، فو تطلب تطلع، جو بو با، ما نقدرش نطلعك انايا. اخ مصطفى اللي راه يسمعني، اغارينو مصطفى طلعني خويا، نقول
زوج كلمات. ما قدرتش، الله غالب. جو با بتات كاين واحد السينيال تحت، واحد مصور تحت اون فوتو، ضغطت عليها. شوف الا طلعت لا دوموند نطلعك كيما سي كريم. ما راكش هنايا. شوفوا سي كريم الا عنده الانترنت يقدر يطلع. شكرا لك. شكون هذا؟ اوكي اذا حكي ما قدرش يطلع. شكرا بارك الله فيكم. اذا كانت هذه الحصه تاع يوم الخميس، كان الحراك 35 يوم 35 خميس. سي لو 35 جودي تاع الحراك هنا على مستوى واشنطن دي سي. نطلع معاكم انا حميد، مواطن هنايا جزائري مقيم في المنطقه. نطلع معاكم كل خميس بدايه من شهر 5 2020 مع بدايه الكوفيد. وعندي مقابله معكم اخرى يوم السبت اللي تعرفوني، طلعوا معايا مع الحشيه ندير مقابلتين وين نتكلموا على نفس الموضوع. راح يكون نفس الموضوع اللي هو الحلول المقبوله والمعقوله والمقبوله لدى الجميع، les solutions tangibles acceptables par tous. هذا هو الموضوع اللي راح يكون معنا الاسبوع الجاي ان شاء الله. بارك الله فيكم على المتابعه. راكم تشوفوا كانت الريح راه داير حاله البرد. كنت برا السياره عند الكابيتول كما العاده، ما قدرتش نوقف باسكو الصوت ما كانش مليح، كان الريح والبرد والى اخره. بارك الله فيكم. شكرا. قال لك هذا رشيد. Et si on crée des institutions en parallèle, en tout cas, continuez à m'envoyer les messages تاعكم, à faire des commentaires même au niveau تاع la messagerie. ونهار السبت نهار اللي نطلع معكم je vais faire encore une synthèse de toutes vos propositions ونهضروا عليهم ان شاء الله. راكم في الخارج شكرا بارك الله فيكم والى اللقاء ونتلقاو عن قريب ان شاء الله. باي باي.